ده الصورة ده يبقى انا من حوالي 8 لغايه 10 سنين كده، ودي صورتي انا في المدرسه الثانويه، وكان واضح يعني من وشي اني ما كنتش سعيد يعني واني كنت معاني، ولكن انا هتكلم بجد يعني. فانا في الفتره دي كنت بمر بمشكله اجتماعيه، ان انا مش عارف اعمل شلل صحاب، او عندي صحاب بس هم مش الكم الكبير، او هم مش الحاجه السستينبل، او الحد اللي على طول بقضي وقت كل وقتي معاهم يعني. وفي الفتره دي من حياتك حوار الصحاب ده بيبقى حاجه اساسيه جدا عامه عشان تبقى عارف يعني، بغض النظر عن الفلسفه والكلام الكبير ده. فخلاصه ان انا في الفتره دي وفي وسط ما انا كان عندي المشاكل دي كلها، لقيت فوزي على المكتب عندي. فوزي اللي قدامك ده هو الكمبيوتر بتاعي، هو الكمبيوتر بتاعي او الجهاز الاساسي بتاعي اللي انا بعتمد عليه على كل حاجه في الشغل وفي كل حاجه تقريبا كده من 2015 يعني. فوزي هو اللي اتعلمت عليه الجرافيك ديزايننج في الاول، وبعد كده عملت شيفت للمونتاج. فوزي هو اللي اتعلمت عليه ازاي اعمل يوتيوب، وازاي يعني ايه اصلا يوتيوب شانل والكلام ده. فهو اللي استحملني في الفتره دي، اللي هي الفتره اللي انا ما كانش عندي فيها صحاب كتير قوي، فكنت بقضي معظم وقتي حرفيا قاعد شغال على فوزي. ومع الوقت فوزي اتحول من بس كونه صاحبي الوحيد لكمان اعز صحابي يعني. ولكن للاسف عشان مفيش حاجه بتدوم، فالنهارده هو اليوم اللي بنقول فيه لفوزي باي باي. وبعد رحله 10 سنين انا جبت كمبيوتر جديد. ايه الاخبار؟ ازيك عامل ايه؟ بس معانا لو انت لسه اول مره تشوفني، ما تنساش تعمل سبسكرايب في القناه وتفعل زرار الجرس عشان كل ما انزل لك فيديو ان شاء الله باذن الله يوصلك اشعاره اول باول يعني. القصه اللي انا حكيت لك في الاول دي بتلخص قصتي وازاي انا اتعاملت مع فوزي بقى. فاهم؟ الكمبيوتر الاساسي بتاعي بقالي تقريبا حوالي 10 سنين اهو معايا نفس الجهاز. انا كمحمد عامه من النوع اللي بيتعلق بحاجته جدا، وزي ما وضحت لك معظم الوقت ما كانش عندي الناس اللي تملى الجاب اللي كان موجود ده، لان ما كنتش بذاكر كده يعني صباح الفل. فما كانش عندي الناس اللي تملى الجاب ده، فاضطريت ان انا الجا بقى لفوزي عشان فوزي يملى هو الجاب اللي موجود ده. فوزي شاف معايا كتير واستحمل معايا كتير، ويعني بصراحه انا هرسته معايا في كل حاجه حرفيا كنت بعملها. لو جينا نتكلم عن فوزي اصلا كسبيكس، فهو اساسا ورك ستيشن من اتش بي، وده من فئه الاليت من اتش بي، اللي هي المفروض يعني انها واحده من اعلى الحاجات او واحده من اعلى البرودكتس اللي اتش بي بتوفرها يعني. كسبيكس وايز هو كان جاي ساعتها بمواصفات قويه جدا يعني. عندك على سبيل المثال انتل كور 7 الجيل الثالث، وده ساعتها كان الى حد ما كويس، او كان الى حد ما مقبول، مع 6 جيجا بايت من الرام وهارد اتش دي 1 تيرا، وكارت شاشه من اي ام دي اسمه راديان 7570 اتش دي، وده كان بيوفر 2 جيجا بايت من الفيرتشوال ميموري يعني. وفي الاول بصراحه مش هضحك عليك، في الاول كان مقضيني شغلي الى حد ما، كانش في حاجه كنت عايز اعملها عليه ما بعرفش اعملها عليه. فاهم يعني؟ من اول فوتوشوب لغايه افتر افكتس عادي، والدنيا كانت ماشيه يعني. انا كنت بعاني شويه بس الدنيا كانت بتمشي يعني. ولكن في النص لما ادركت اني محتاج اعمل شويه ابجريدز، عملت شويه ابجريدز كده، واخد بالك عشان ايه؟ ندلع الشغل يعني مثلا على سبيل المثال، بدل ما كان عندي 6 جيجا بايت من الرام، اللي هو رقم لحد ما غريب شويه، خليته 16 جيجا بايت من الرام. وبدل مثلا ما انا كان عندي هارد اتش دي دي واحد والهارد ده كان تيرا، لا انا جبت هارد تاني اس اس دي، سطبت عليه الويندوز، وبقى الويندوز يبوت اسرع من الهارد الاس اس دي. كل الحاجات والشرابات اللي انا عملتها دي واخد بالك عشان يعني الصمه معايا شويه في الشغل، بحيث انه يفضل موجود في الخدمه يعني لأطول فتره ممكنه يعني. بس بالابجريدز دي انا كده كنت وصلت للليميت بتاع الابجريدز بتاعتي خلاص. انا كنت عارف ان اي حاجه بعد كده انت بتتكلم فيها يا تغيير يا بروسيسور يا تغيير جرافيكس كارد، وده بصراحه ما كانش اوبشن، لان عشان اغير ده او ده كنت محتاج اغير المذر بورد، لان مع الوقت المذر بورد بقت قديمه شويه، وبقاش يركب عليها معظم البروسيسورز الحديثه اللي ممكن اصلا تبقى ابجريد يعني. اي حاجه غير كده ما كنتش حاسس بفرق قوي يعني. وعلى مدار ال 10 سنين اللي انا استخدمته فيها، في حاجات كتيره اتغيرت فيه كذا مره، زي مثلا الباور سبلاي اتغير بتاع 16 مره مثلا، وزي الهارد اتغير بتاع مرتين ثلاثه. فخلاص انا طحنت فوزي معايا في الشغل يعني بصراحه يعني. وللاسف النهارده هو اخر يوم لفوزي على المكتب عندي. احب اعرفك عزيزي المشاهد على عتريس. ما اعرفش اجيب الاسامي دي منين والله العظيم ثلاثه. صراحه بعد تجربه ايجابيه مع الابجريد في الورك ستيشن، توجهت برده الورك ستيشن من شركه ديل، والمره دي كان في كذا اوبشن قدامي، زي مثلا الماك ميني ام 4، ولكن الليمت بتاع 16 جيجا بايت من الرام، وخصوصا ان انا اصلا عايز اشتغل في الانيميشن، كان حاجه مخلياني مش عارف اخد الخطوه دي قوي. والليمت الثاني برده بتاع الاستورج، ان انت اخرك 256 جيجا بايت، وما ينفعش تضطر بقى ان انت تعيش بهاردات خارجيه وبتاع. فكان في كذا ليمت بصراحه في موضوع الماك ميني ده، مخليني مش قادر اخد الستيب الكامله اني اروح اوريدي واعمل البيرتشيز دي، على الرغم من كون ان العتريس عامه اللي احنا بنتكلم عليه ده النهارده هو اغلى من الماك ميني، ولكن المشاكل بتاعه ان فاهم الماك ميني فيه خوازيق كتيره بصراحه. فانا يعني كنت عايز اجيب حاجه تبقى الى حد ما فيهاش خوازيق خالص ان قدرنا يعني. المهم عتريس ده جايب سبيكس، المفروض احنا برضو عملت لها كاستمايزيشن، بس عملت لها كاستمايزيشن قبل اوريدي ما اشتريه، وحاولت ان انا اخليه مهيئ انه يشتغل كاكبر قدر ممكن في الايديتنج يعني. بالنسبه للسبيكس، فعتريس اصلا قبل الكاستمايزيشن اللي انا عملته ده كان جاي بالسبيكس الاتيه. عندك انتل زيون، وعندك كارت شاشه اي ام دي راديان برو 8 جيجا بايت دي دي ار 5 مع 16 جيجا بايت من الرام، وهاردين، هارد اتش دي دي 2 تيرا وهارد 240 جيجا بايت اس اس دي. سبت كل حاجه زي ما هي، بس غيرت كارت الشاشه، بدل ما هو اي ام دي راديان برو خليته
جبته كارت تاني من انفيديا اسمه انفيديا كوادرو ار تي اكس 4000، وده بيديك 8 جيجا بايت فيرتشوال ميموري برده، ولكن هو دي دي ار 6 مش دي دي ار 5. وفي نفس الوقت برده بدل ما الرام 16 جيجا بايت عليت الرام شويه خليته 64 جيجا بايت، لان الرام وكارت الشاشه عندي هم اولويه بالنسبه لي اكتر بصراحه من البروسيسور. فلما لقيت ان في اوبشن ان انا استثمر فيهم شويه خدت الاوبشن ده، وخصوصا ان كارت الشاشه اللي بنتكلم عليه ده اقوى بكتير من الكارت اللي كان جاي اوريدي مع الورك ستيشن اللي هو الام دي راديان برو ده، خصوصا كمان انه جاي من دي دي ار 6 مش دي دي ار 5 زي الام دي راديان برو. وفي نفس الوقت برده شات جي بي تي رحت له وسالته وقلت له قارن بين الكارتين، واكتشفت ان كارت الانفيديا ده اقوى سيكا من كارت الاي ام دي. طبعا الفرق بينهم مش اوفر، بس احنا محتاجين اي حاجه يعني. بصراحه كان في جزء مني ندمان في حوار نساب الماك ميني يبكي في الزاويه ده، ولكن احنا ممكن نبقى نعمل فيديو مخصوص زي ما شرحت لك كده. انا شرحت لك بالظبط اسباب ايه، ممكن برضه نبقى نعمل فيديو مخصوص نتكلم فيه عن الموضوع ده من الالف لليه زي ما بيقولوا كده يعني. طيب تعالى بقى نمسك عتريس ونتكلم عليه حاجه كده نفصصه ونشوف هو جاي بايه. مبدئيا زي ما قلنا البروسيسور اللي هنا هو بروسيسور من شركه انتل، والموديل بتاعه هو زيون. المفروض البروسيسورز بتبقى متوجهه اكتر لشغل السيرفرات والهايبر ثريدنج والكلام الجميل ده، وهو معمول للشغل التقيل. ولكن في نقطه مهمه قوي محتاج اشرحها لك ليها علاقه بالبروسيسور ده، محتاج بس ايه تركز معايا كده يعني. مبدئيا اي بروسيسور في الدنيا ليه حاجتين، ليه حاجه اسمها السنجل كور بيرفورمانس والمالتي كور بيرفورمانس. السنجل كور بيرفورمانس ده بيعتمد على الحاجات البسيطه زي مثلا انك لو هتروتوسكوب مثلا على الفوتوشوب، زي لو هترسم حاجه، كل ده سنجل كور بيرفورمانس. وفي حاجات ثانيه بتتطلب المالتي كور بيرفورمانس زي مثلا الريندر، انك بعد ما بتخلص فيديو تبقى عايز تخرج الفيديو ده تعرف تستخدمه بقى تنشره بتاع، لازم بتعمل حاجه اسمها ريندر للفيديو ده. الريندر بتاع الفيديو ده بيعتمد مينلي على حاجه اسمها المالتي كور بيرفورمانس، يعني ده بروسيسور كيونت كامله بيعتمد عليه شغل الريندر وبيعتمد عليه شغل ال 3 دي والكلام الجميل ده كله. لكن هنا الزين العكس، المالتي كور بيرفورمانس بيبقى اعلى عشان يضمن لك ان هو بتاع شغل تقيل بس، فاهم قصدي؟ اما بقى بالنسبه لكارت الشاشه فاحنا عندنا انفيديا كوادرو ار تي اكس 4000، وده كارت شاشه ممكن ما تبقاش سمعت عنه قبل كده لانه مينلي زي ما قلت لك البيلد نفسها متوجهه اكتر ناحيه السيرفر اكتر من انها تبقى بي سي. وزي ما قلت لك برده فوزي كان جايب كارت شاشه 2 جيجا بايت، فده لوحده مش قوي خالص على شغل انيميشن، او مش قوي او مش كفايه تماما لاي حاجه انت محتاج تعملها تقيله، او اي حاجه تستهلك كارت شاشه او تستهلك باور يعني من كارت الشاشه يعني. وده ان شاء الله بيضمن ان البرفورمانس بتاع عتريس في الانيميشن او في الشغل اللي انا عايز اشتغله يبقى افضل بكتير من فوزي اللي مطلع 200 يعني. بالنسبه للرامات فانا زي ما قلت لك جبت 64 جيجا بايت من الرام، وده عشان يزود او ده عشان يبقى برده يسد معاك شويه في شغل الانيميشن، اللي زي ما وضحت لك البرنامج اللعين المسمى باسم الافتر افكتس هو حرفيا عباره عن بلاعه رامات. ومنلي افتر افكتس اساسا بيعمل حركه وسخه كده انه بيرندر على الرامات، يعني هو منلي بيسحب رامات كتيره جدا لانه بيرندر عليها، فبيستهلك كم كتير جدا من الرامات. وانا الفتره الجايه ان شاء الله ان اشتغل على بروجكتس تقيله شويه على افتر افكتس، فدي هتتطلب ان انا يبقى عندي كم كافي من الرامات عشان ما اجيش في النص واضطر ان انا اعمل ابجريد تاني لل 64 جيجا بايت لو كنت سبته زي ما هو ب 16 جيجا بايت يعني. وعامه بعد ما عملت ابجريد لفوزي ففوزي اصلا كان جايب 16 جيجا بايت من الرام، واللي هو برده ستيل مش كافي تماما على افتر افكتس. افتر افكتس زي ما اتفقنا بيحتاج مع البروسيسور ومع كارت الشاشه طبعا اكيد يعني بيحتاج رامات كويسه عشان هو وقت كتير اصلا بيرندر مينلي على الرامات يعني. عتيز جاي معاه هاردين، هارد 2 تيرا عشان الاستورج عشان يتخزن عليه الحاجه، وهارد تاني 240 جيجا بايت اس اس دي عشان الاوبريتنج سيستم يعني. بس انا اوريدي كان عندي هاردات من فوزي خدتها وحطيتها في عتريس، هارد حطيت عليه الاوبريتنج سيستم، وهارد تاني حطيت عليه البرامج يعني والحاجات اللي انا بستخدمها. وطلبت ماوس وكيبورد وايرلس من شركه ديل. بصراحه الكيبورد هنا هي اللي خلتني اشتري الكومبو ده، مع اني مش مقتنع بيه برضه بصراحه، ما كنتش مقتنع بيه في الاول يعني، لان انا كده اصلا الماوس اللي هنا ماوس كويس كل حاجه، بس هو ستيل مش اللي هو الماوس اللي فيه 5 زراير اللي هم بيسموه جيمنج ده يعني. فبالنسبه لي بصراحه متعود على الماوسات دي بستخدمها مثلا من 2020 فاهم، ما هي فكره الماوسات اللي فيها 5 زراير دي، فتمام يعني كده كنت هجيب ماوس جيمنج. بس الكيبورد بصراحه هي اللي خلتني ادوس في الموضوع ده، لان الكيبورد اساسا لو جيت بصيت عليها شبه قوي الكيبورد بتاعت ابل اللي هي الابل ماجيك كيبورد 2 اللي هي بتبقى سليم كده وبتبقى رفيعه فاهم، والترافل ديستنس بتاعت الزرار بتاعتها بتبقى قليله جدا، بتبقى حاجه مينيمال كده، حاجه رهيبه جدا. الكيبورد دي هي اقرب حاجه شفتها في ويندوز عامه شبهها، فعشان كده ايه اشتريتها يعني، او اشتريت الكومبو ده يعني. اصلا عمري ما اقتنعت بفكره الكومبو اللي هو ماوس وكيبورد مع بعض، بس ايه يعني يلا دينا بنجرب يعني. فكره ان ده اخر فيديو هيتمنتج على فوزي بصراحه هي فكره جايبه لي اكتئاب بصراحه يعني. انا عارف فوزي من 2015 بقول لك، وفوزي شاف معايا حاجات كتيره واستحمل معايا حاجات كتيره واتعلمت عليه حاجات كتيره، اتعلمت عليه زي ما قلت لك الجرافيك ديزايننج في الاول، وبعد كده الاديتنج، وبعد كده عنيت معاه شويه يعني انا وهو شويه على يوتيوب يعني. الموضوع فعلا تحس كانك بتودع فعلا حد من اصحابك هو كان بيعاني معاك وبيخليك برضو تعاني من الاول يعني. الرحله ما كانتش بينج طول عمرها، كان في فترات بيحصل فيها تهنيجات، وكان في فترات كل شويه الويندوز بيقع، وكان في بلاوي بتحصل، بس في الاول وفي الاخر برضو يعني ايه اتس سو هارد تو سي جود باي يعني. استنى فيديو تفصيل الفتره اللي جايه اوضح لك فيه القدرات الكامله بتاعه عتريس، ونشوفه بقى ونحطه في مقارنه فعليه لما نحطه تحت ضغط الشغل بتاعنا. وفي نفس الوقت برضو اوضح لك بالاسباب وتفصيل كده احنا ليه ما توجهناش للماك ميني ام 4، خصوصا انه تقريبا بنص سعر عتريس. وبكده يكون دوري خلص وخلصت كل اللي كنت عاوز اقوله. يا ريت لو الفيديو عجبك ما تنساش تعمل لايك للفيديو ده وتعمل سبسكرايب في القناه وتفعل الجرس عشان كل ما انزل لك فيديو ان شاء الله باذن الله
يوصلك اشعاره اول باول. وهتلاقي صحيح اللينكات بتاع السوشيال ميديا بتاعتي كلها موجوده تحت الفيديو الديسكربشن. خش وتابعني ونبقى اصحاب. شكرا لك جدا واشوفك الفيديو الجاي ان شاء الله. سلام عليكم.